السلام بنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم معكم كيكة ديال الشكلاط والخيزو، كتجي زوينة ومعلكه. ندوزو لطريقه التحضير والمقادير. غنجيبو bol، غنديرو فيه 4 ديال البيضات، كاس ديال السنيده، وغادي نضربو الكل جيدا. من بعد ما كيطرب لينا كنزيدو كاس ديال الزيت وكنطربو. كاس ديال الزيت كنزيدو كاس ديال ياغورت سائل او طبيعي، او كنعوضوه بكاس ديال الحليب وكنطربو. كنزيدو كاس ديال الماء وكنطربو الكل جيدا. ديال الملحة. من بعد كنزيدو كاس ديال خيزو محكوك، كنكونو حاكينو في الحكاكه الرقيقة، كنخلطو الكل جيدا. من بعد ما خلطناه كنزيدو الدقيق، وكنزيدو جوج sachets ديال الشكلاط بودره. كنخلطو الكل جيدا، كنخلطوهم مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم، حتى ما كيبقاش يبان لينا الدقيق. من بعد ما كنخلطو الكل جيدا كنزيدو عليهم الطحين اللي باقي، وكنديرو عليهم معلقه ديال crème pâtissière ديال الشكلاط، كنزيدو معلقه كبيرة. صافي تنخلطو الكل جيدا، كنغربلوهم مزيان وتنخلطوهم. كتخلط لنا الخليط ديالنا، تنزيدو عليه الخمارات وكنزيدو معاه معلقه ديال الخل، كنخلطو مزيان وكنزيدو معلقه ديال الخل كبيرة. في الاخير كنجيبو moule، اي moule عندنا اختياري. انا درت هاد ال moule دهنتو بالزيت ودرت ليه ورق الزبدة من القاع ديالو. يمكن لك ديري اي moule الاختيار ديالك. صافي تنكبو الخليط، كنهزو الخليط الفوق وكنكبو الخليط ديال الكيكه ديالنا. كيكون الفران سخون، فران غازي، كنشعلو العافية من التحت وكنحطو الكيكه ديالنا من الفوق. بعد ما كنكبو الخليط ديالنا في ال moule كنخبطوه شوية على سطح العمل، صافي كنديروه في الفران. بعد ما كطيب لينا الكيكه ديالنا كنخرجوها من الفران وهي باقا سخونة، كنديروها تبرد شوية وكندهنوها من الفوق بياغورت ديال الشكلاط اختياري، او شي كريمة او ال confiture، كدهنيها بال confiture وكترشي عليها الكوك من الفوق. التزيين كيبقى اختياري. سمحوا لي انا ما كنت كنصور ومشات ليا هاد اللقطة ما تصوراتش ليا مزيان. درت ليه ياغورت ديال الشكلاط، دهنتها من الفوق ورشيتها من الفوق بالكاوكاو، راها كتجي زوينة ومعلكه وبالصحه والراحة. من بعد ما كن étaler ها بداك الشكلاط كنرش عليها الكاوكاو من الفوق، تزيين اختياري، كنرش عليها الكاوكاو من الفوق. بعد ما ساليناها هذا هو الشكل ديالها النهائي. بلاتي نقطع لكم واحد الطرف باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل، راه كتجي زوينة ومعلكه وما كيبانش فيها كاع بلا راه فيها خيزو من الداخل، بالعكس كيعطيها واحد التعليكه. الناس اللي بغاو يسقيوها يسقيوها بالقهوة، اللي كيعجبهم الكيك يكون مسقي يسقيوه بالقهوة، راها كتجي زوينة من الداخل. بصحتكم وراحتكم، ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وشكرا.